بسم الله. غادي نحكو هاد البصله غادي نحكو الثومه نديرو الربيع الخرقوم شويه تاع القزبور حبوب. انا كيعجبني القزبور حبوب كيساعد في الهضم. معلقه الفلفل الاسود والابزار الزنجبيل والسكينجبير. عندي راس الحانوت غندير واحد راس المعلقه زائد الملح واحد شويه. غنديرو الحامض تاعو عصر شويه الحامض عندنا واحد الدجاجه غسلناها بالملح كنخليوها ترقد واحد نص ساعه ولا ساعه. عاد غنزيدوها الزيت ونرجعوها فوق البوطه طيب. عندي المشمش غنخوي عليه الماء ونديرو يتسلق فوق العافيه. عندي البيض تا هو غنديرو يتسلق. الدجاجه طابت غادي نهزها نديرها في الطاوه باش نديرها في الفران. غادي نديرها في المحمر. هذيك المريقه غنطحنها باش تحيد منها داك الفرات ديال البصله. المشمش من بعد ما تسلق درنا ليه شويه السكر والزبده والقرفه ونخليوه يتعس. البيض ها هو تسلق